اضرب البنت يا زلمة بالغلط. لا والله. ليش بدك تضربها؟ انت عنيف صح؟ Hello bro. Sup bro. Sup bro. شوف اسمع، هاي هون المقر الرئيسي تبع ال Photoshop، هون المبنى الرئيسي. هون لما انت تعمل update من هون بيسوي ال update من تحت. شوف. لا من اجره. ايوه من هون بيسوي ال update. يعني اي شيء انت تبعته report او شيء بيوصل لهون. شفت هذا رافع اجره هو نفسه. ايه هذا نفس اللي بيسوي update. ملك ال Photoshop. بالله عليك زلمة. خلاص تعال نشوف مين بيجيبها. يلا حطوا حبايب. شوف ارفع له الاهداف. هاي عندك 30 هدف، 30 هدف. Okay يلا اعطينا. بدكم هدايا ولا لا؟ هدايا؟ ما بدكم؟ انا بدي، انا بدي. تنزل 30 هدف نعطيك هديه. 30؟ 30. هاي. كم رصاصة؟ 35 رصاصة. حسن مو من هون بيمسك. ليك حسن، حسن شوف خلي عينك هون جوا والعين تطلع. ابو الحسن لابسك الدور. لا انا هذا انا كنت يحط ايده على حبيبي. وين بدك؟ حد يحط ايده على عينه. على اليمين ولا على اليسار؟ والله مزيد. حبيبي فاضي. بس تعمل هيك، بس خذها تعمل هيك. يلا انا بدي كمان. لا لا اسمعني، هي غلط في هذا. هذا ما عم بيطلع شيء. هي غلط بالهذا، بدها ميزانية هيك. لا لا ايوه ليك الصياد. عندي عندي الموضوع شوي. يلا ها. ايوه. بتعرف شو بدك تطلع حمام؟ طلع مصاري. لا والله. والله ليرتين. عادي مش احسن من سوريا يعني. ليش بسوريا دفعت مصاري؟ طول ما بدي افتح حمام بدفع انا مصاري. فشرت. والله فشرت. يا زلمة على السوق الحديدية. حبيبي هون في بوابه، بوابه كهرباء، بتحط ليرتين بتفتح لك. ودي معيش كاش شخ حالي يعني. ايه. افتحوا live، افتحوا live. حط المخزن، روح اضرب. عم بيعوص يا زلمة، عم بفضي. وحش ابو الغيث. يلا مين سبع بسرعة. روح كمل. فاز. ابو الحسن خسرت. ابو الحسن شو هاد؟ وين الهدية؟ وين الهدية؟ براسه انت طلقت 50 طلقة. انا خلصت، انا خلصت، انا خلصت وكملت عندك. هاي كيف حالك؟ حيا الله. بنعيد انا وانت، بنعيد انا وانت، يلا بنعيد انا وانت، بس ما جاي ما بتقرب على الطرف ولا بعرف. يلا okay okay okay. يلا معلم عبيلي هاي، عبيلي هاي معلم، بس طلع لي هدول، عبيلي اياها، عبيلي اياها، بس عليها. طلع لي هدول، فكرنا جايين من وين؟ يلا بينا احنا بنكسرهم. كريم منيح مو حاطينك بالعسكرية يا زلمة. بس سكر نظارتك بتجيب عينك. ايدي ما بتوقع. اشتغل. لا شو بدي اشتغل؟ كل العين. استنى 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 مشان نكمل مع بعض. خلي هدول. اوه sorry. ابو الحسن انو اليمين ولا اليسار؟ ابو الحسن ما بيعرف يسكر عينه لحاله، بده حدا يسكر له اياها. كل عيني كله العين بسرعة. يلا استنى استنى ما تسوي. على فكرة ما في داعي لهالدرجة بقى. ما في داعي. خلص شيل شيل ايدك، شيل ايدك. هلكتني يا زلمة، هلكتني. حاولت انت يا زلمة. يلا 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 اصبر اصبر. يلا واحد اثنين ثلاثة. هلا مسابقة بين غيث وابو الحسن. غيث على اليمين وابو الحسن على اليسار. يلا حبيبي يلا. روح ابو الحسن والله كفو. ميزانية بنت زلمة والله ابو الحسن. ابو الحسن عكي بس سكر لي عيني. السيجارة يا زلمة حرقني. هيك نفر، هيك نفر بس. Driving car. Yes. عربي English. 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 Kaç kişi var yayında? Lan Apo abi. Yayın açmış 12.000 kişi izliyor. Kendini göster. خذ. Yayına beni de göster beni de. Hi. Hi. كيف حالك؟ Merhaba. Merhaba. I love you Arabic. I love you English. I love you English. I love you Turkish. I love you Turkish. Aşkım Pakistan. Aşkım bak. De bakayım ne mutlu Türk'üm diye. والله اذا بتسب هم بيترجموا، ها في translator هون. Ha. Ah, ne oldu? انظر غيث كيف دقيقة هسه نطلع اجوبتكم دقيقة خليني. ضربت غيث كيف. ادي واهرب ضربته. اضرب كريم او احضنه يما. اضرب زياد ثلاث كفوف يسعد الله، هي اجت من الله. دقيقة دقيقة. اضرب زياد ثلاث كفوف. وين زياد؟ وين زياد؟ زياد هنيك. هاي ابو الزوز، كيف الوضع عندك؟ انت وين طالع؟ بس بنزل لك والله لك ولا لك جحش. هذا طلب من الجمهور. اكرم، اكرم على ال live. Hi اكرم. Hi. مرحبا. مرحبا. تسلموا علي، صرت مشهور. عملوا لي خلاص. Subscribe. لا. متابعين. ايه بدنا له المتابعين اثنين. وقع اسمك. هلا حساب، هلا حساب، حساب يوم الحساب يا كبير. بدك تطلع انت؟ اكيد. تطلع معي؟ يلا. بس انا بدي اسوق. لا انا حسوق. روح اركب لحالك. مع السلامة. Bye. انا ما بحب هدول الاشياء، انا ما بستخدمها. بس ما بعرف عكس على 200 مشان تاخذ فكرة مع بعض. 10 دولار انا صدقني ما بستخدمها. طيب حبيبي. طب كاميرتك وين؟ بسوي edit لحالي. ما هو كاميرتك وين؟ بالسيارة بصور تليفون. والله؟ كبير الان. الا اذا عمور بس اخذنا مشوار. ولا والله ما شاء الله بتعرف تسوق. ما شاء الله ما احلى مناظركم. كابتن. ها؟ كابتن. كابتن. طب شغلها شغلها. Kaç kişi? Sen attın değil mi imza? ما شغال، وقعت. لا تكسر كثير على اليمين، لا شمال كثير، تصير هيك على دولابين. احلى. شو احلى بتروح فيه الله سمح. بدك تركب معي انت؟ تعال اركب. بدك تضل هون؟ واحد. ها؟ بدك تضل هون؟ لا بالحقكم بالدراجة انا لحالي. يا زلمة اطلع. بطلع بس لحالي. يلا اطلع لحالك. طب شغلوا لي اياها هاي. دوس brake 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 brake. ايوه هلا اشتغلت. هي بتحطها على ال L. ايوه على ال L، خلص هي على ال L. هلا بس فرام بنزين. Okay بس. Okay okay عم بتجربها. يما بتنط هاي. غيث ترايس. يا اخي خربت علينا. عم بيصورنا. Okay فلوس. ما في فلوس. حساب يوم الحساب. Arapça bilen çağırın. Arapça. Anlamıyorum ki kanka. Bey bey. He şop şop lan. Şimdi. كم 200 200؟ لا 300. يا يما خلصت فلوسنا. ها. طب ما في حزام؟ هذا حط عليه ورقة حمراء يعني حينسرق. ما في حزام؟ ابو الغيب هاي. ايه حط كاميرا علي. اذا مو هذا خاوه بدي يصورنا بدناش نصور. انا ما بدي. عمور هات وحده. جيب. بكير ما لبسناها وخلص. بعد ما لبستها قال غيث عملنا 2 شاورما. يلا حاضر معلم. اسمع هذا عجرة يعني شايف ما بدي عندي حرب حهرب بدون ما يلبسها. يلا روح. ادعسك عمر؟ ادعسك؟ دير بالك من السيارة. ها دير بالك السيارة. طب وين نروح يعني؟ بحكي لي التلفون ممنوع، شكله في شرطة هون. عم بصورنا GoPro.